السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم. النهاردة هنعمل مع بعض كشري الفول الأخضر. أعتقد إن كلنا عارفينه وكلنا بنحبه. هقولكوا على المقادير بتاعته على طول. هو الرز المصري العادي بتاعنا، وكمان معايا عصير طماطم مركز. هو أنا خفيته بمية، يعني كوباية عصير طماطم عليها كوباية ونص مية. وكمان الفول الاخضر، ومعايا مرقة خضار وبصل مفروم وشبت وكزبرة متقطعين صغير، ومعايا البهارات بتاعتي ملح وفلفل وكزبرة وكمون والسبع بهارات. كل اللي انا هعمله دلوقتي ان انا هجيب حلة واحطها على النار، هحط فيها زيت واول ما الزيت يسخن هحط عليه البصل المفروم اللي معانا بالشكل ده. هشوح بقى البصل شوية كده لحد ما يدبل معايا شوية. ودلوقتي هحط مرقة الخضار اللي معايا، وهقلبها كده مع البصل بقى شوية، البصل ندبله كمان شوية. ودلوقتي بقى انا هحط البهارات اللي معايا، اللي هي الملح والفلفل والكزبرة والكمون والسبع بهارات. هحطهم كمان ياخدوا تشويحة كده مع البصل سريعة بالشكل ده كده زي ما انتم شايفين. جربوا الحركة دي، هي بتفرق قوي في الطعم. ودلوقتي بقى هحط عصير الطماطم اللي معانا، وهغطي عليه بقى وهسيبه يغلى كده بالشكل ده. طبعا دلوقتي الطماطم بتاعتنا غلت اهي. هحط بقى فيها الفول الاخضر اللي معانا وهديله تقليبه كده، وبعدين هغطي عليه برضو واسيبه يغلى شوية في الطماطم، يعني تقريبا حوالي 7 دقايق مثلا او 5 دقايق بيغلى في قلب الطماطم بالشكل ده. دلوقتي بقى انا هحط الرز على الفول وعلى الطماطم والبصل اللي احنا حطيناهم وهقلبه. انا دلوقتي في الخطوة دي مش هحط خلاص ملح ولا بهارات، لان انا حطيتها في الاول مع البصل. وطبعا عقد الرز معانا مظبوط اهوت، هو بيكون مغطي الرز بحاجة بسيطة برضو، وهغطي عليه واسيبه اول ما ينشف. هو دلوقتي نشف معايا اهوت. اول ما هينشف هدي النار عليه وهحط له الشبت والكزبرة اللي معانا وهقلبهم فيه. يعني مجرد ان انا حطيت الرز وهو نشف معايا خلاص والمية بتاعته نشفت، بحط الشبت والخضار في الخطوة الاخيرة، وهسيب الرز كده بقى دلوقتي مع نفسه خالص على نار هادية يتلدن، واحط له شياطة واوطي النار على الاخر خالص. انا بقى هغطي عليه دلوقتي وهسيبه يتلدن كده مع نفسه. طبعا كده الفول استوى خلاص، الكشري الفول استوى معانا خلاص، وده الطبق النهائي معانا. جربوا الوصفة، اتمنى ان هي تعجبكم. لو الوصفات عجبتكم ما تنسوش تعملوا اشتراك وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم